السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين. في هذه الحلقة سوف نستكشف معا خبايا عن الكسكس المغربي من أصول وكيف كان انتشاره إلى آخره. أصول أمازيغية. يعتقد أن الكسكس نشأ في منطقة شمال أفريقيا، وخاصة بين القبائل الأمازيغية التي كانت تعيش في مناطق جبال الأطلس والصحراء الكبرى، ويعود تاريخ استخدامه إلى حوالي القرن الثالث قبل الميلاد، حيث كانوا يعتمدون على الحبوب مثل الشعير والقمح في طعامهم اليومي. يعتبر الكسكس جزءاً من تراث الأمازيغ الذين قاموا بتطوير طرق بسيطة وفعالة لتحضير الطعام باستخدام الأدوات المتاحة في تلك الفترة مثل الطاجين، حيث كان تحضير الكسكس يتم عبر طحن الحبوب وتحويلها إلى حبيبات صغيرة يتم طهوها على البخار. انتشار الكسكس عبر الفتوحات والتجارة. مع انتشار الحضارة الأمازيغية وتوسعها في شمال أفريقيا، أصبح الكسكس وجبة منتشرة في مختلف البلدان المغاربية كالمغرب والجزائر، تونس وليبيا. وقد ساهمت التجارة عبر الصحراء والطرق التجارية القديمة في نقل هذا الطبق إلى مناطق أخرى مثل غرب إفريقيا وحتى الشرق الأوسط عبر الزمن. في وقت لاحق خلال الفتوحات الإسلامية تم جلب الكسكس إلى مناطق مختلفة من العالم الإسلامي، وأصبح جزءاً من مطابخ العديد من الدول، حيث تطور ليأخذ نكهات محلية مختلفة. طقوس وتحضيرات خاصة. في المغرب يعتبر الكسكس أكثر من مجرد طعام، إنه وجبة تجمع العائلات والأصدقاء حول مائدة واحدة، وله رمزية ثقافية واجتماعية. عادة ما يتم تقديمه في يوم الجمعة بعد صلاة الجمعة كجزء من التقاليد الدينية والاجتماعية، كما يتم إعداده في المناسبات الخاصة مثل الأعراس والاحتفالات العائلية. يحضر الكسكس المغربي من السميد، وهو نوع من الدقيق الذي يطحن من القمح أو الشعير، يطهى على البخار ويقدم مع مجموعة متنوعة من المكونات مثل اللحوم، عادة لحم الغنم أو الدجاج، والخضروات المتنوعة مثل الجزر، القرع والبطاطا، أو في بعض الأحيان يقدم مع الحمص والزبيب. وهناك أنواع كثيرة من التقديمات. تأثيرات الأندلس والمناطق المجاورة. تأثر الكسكس المغربي بالثقافات المجاورة، وخاصة بعد سقوط الأندلس في القرن الخامس عشر. المهاجرون الأندلسيون الذين استقروا في المغرب جلبوا معهم بعض التحسينات في الطهي، مما أدى إلى تطوير طرق جديدة في إعداد الكسكس، مثل استخدام التوابل المتنوعة مثل الزعفران والكمون. أنواع الكسكس المغربي. هناك أنواع مختلفة من الكسكس في المغرب، تختلف حسب المناطق والمناسبات. بعض الأنواع الشهيرة تشمل الكسكس بالخضار، وهو الأكثر شهرة ويقدم مع مجموعة متنوعة من الخضار. الكسكس بالحمص والزبيب يقدم عادة في المناسبات الخاصة. وهناك الكسكس بالحليب والزبدة، وهو نسخة تقليدية من المناطق الجبلية في المغرب. رمزية الكسكس في الثقافة المغربية. الكسكس ليس مجرد طبق، بل هو رمز للضيافة والوحدة العائلية. يعتبر تحضيره دعوة لتجمع العائلة والأصدقاء حول المائدة، ويعكس قيم المشاركة والتلاحم. يقدم في المناسبات السعيدة، وأحيانا كجزء من الواجبات التي تعد تكريما للضيوف. وفي الأخير فإن الكسكس المغربي هو طبق يحمل في طياته تاريخا طويلا وثريا، يمتزج في التراث الأمازيغي مع التأثيرات الإسلامية والأندلسية. رغم انتشاره في العديد من الدول، إلا أن الكسكس المغربي يتميز بمذاقه الفريد
وتحضيره التقليدي الذي يظل راسخا في الثقافة المغربية عبر الأجيال.